نعم، انه الشعب الجزائري، اقسم بالله غير الصح، حنايا شعب فريد من نوعه. شوفوا معايا هذا الفيديو خالتي العزاز. هذا مواطن جزائري كيما هادو قاعدين في ال port تاع وهران، لحقوا retard، البابور كان راح ي démarrer، c'est bon. الحيلة الوحيدة اللي يقدر يديرها هذا المواطن الجزائري كي ي bloquer كاع البابور، ي bloquer كاع البابور. خويا العزيز، تبع خو، bloqua الكورده وقعد هنايا. دوك خوتي نخلي لكم تعليق، est-ce que عنده الحق يدير هذه العفسة ولا لا لا؟ مع العلم que كي تجي retard normalement البابور يروح. يا الله المستعان، يا اقسم بالله الشعب الجزائري يخرج منه كلش، يا اقسم بالله غير يخرج منه كلش. دوك هكذايا ما على بالناش est-ce que الدولة دخلت، est-ce que الله العظيم غير تحير، يا اقسم بالله. يا تعرفوا هذيك الحكاية تاع ما نلعبش نكحس، تسمى كي ما نلعبش نحرم عليكم كاع يديك، يا اللي انا ما نروحش انتوما كاع ما تروحوش. الله اعلم واش صرا هنا. الخاوه اللي عنده معلومات على هذا الفيديو في ميناء وهران يقول لنا. الله يحفظكم، يا الشعب الجزائري وحده.